هل تعلم أنك تستطيع أن تسجل شاشتك بجودة عالية فقط باستخدام برنامج VLC Media Player؟ إذن فهذا موضوع اليوم، هيا ننتقل إلى التفاصيل. السلام عليكم أصدقائي في فيديو جديد من قناة اعرف حاسوبك. أولا سنذهب إلى زر البحث ونكتب VLC ومن هنا نضغط على Open، وعندما يأخذنا هنا سنضغط على Media، بعدها نختار Open Capture Device، وفي ال Capture Device tab هنا في Capture Mode سنختار Desktop. هنا في الفريم ريت عادة ما أضعها 24، ولكن تستطيع جعلها 30 أو 60. بعدها نضغط على هذا السهم ومن هنا نختار Convert. من هنا نضغط على Profile وبعدها نختار Profile Video for YouTube HD، نجعله هنا بصيغة HD. بعدها نضغط على هذا Create a new profile، من هنا نجعله بصيغة MP4. بعدها نذهب إلى الفيديو كوديك، نجعله هنا فيديو، نعمل تشيك على فيديو، وبعدها نختار من هنا 800 نجعلها 200 كيلو بايت. وبعدها نقوم بالذهاب إلى بروفايل نيم ونعطيه أي اسم تستطيع حفظه كقالب. كلما تريد أن تسجل تضع هذا القالب، سنعطيه مثلا اسم، مثلا نعطيه Now your computer for example computer، وبعدها نضغط على Create. وقبل أن نضغط على Start سنقوم بعمل Browse، أين سيتم حفظ هذا الفيديو الذي سنقوم بتسجيله. سنجعله مثلا اعرف حاسوبك، ونجعله مثلا في الفيديو تاب، ونضعه في اعرف حاسوبك، بعدها سيف. ولكن هنا نصيحة جد مهمة، هذا VLC لن يسمح لك بتسجيل صوتك، لذلك إذا أردت أن تسجل صوتك فما عليك سوى استخدام الفويس ريكوردر الخاص بالويندوز من خلال الذهاب إلى البحث واكتب voice recorder، وبعدها نضغط على open. وبعدها إذا أردت أن تسجل فعندما تضغط على هذا سنقوم بعمل مثلا فيديو قصير. هيا نبدأ. سنضغط على هذا. السلام عليكم أصدقائي في فيديو جديد. سنقوم بالدخول إلى this PC، وبعدها نذهب إلى pictures، بعدها نقوم بالدخول إلى هذا الفيديو، وبعدها نقوم بغلقه، نقوم بالذهاب إلى الفيديوز downloads document، وعندما ننتهي سنقوم بإيقاف أولا VLC، وبعدها نعمل إيقاف من هذا البutton، وبعدها نقوم بإيقاف هذا الفويس ريكوردر. الآن إذا أردت أن تزامن بين الصوت والصورة ففي الفويس ريكوردر هذا قد انظروا هنا، اسمعوا لي الصوت. السلام عليكم أصدقائي. عندما نقوم بتسجيل الصوت هكذا سنقوم بالذهاب إلى هذا 3 نقاط، وبعدها ندخل على Open File Location، وهذا سنقوم بقصه ونسخه، ونذهب إلى الفيديوز ونقوم بلصقه مع الفيديو الذي قمنا بتسجيله هكذا. انظروا الآن الفيديو الذي قمنا بتسجيله، هذا هو الفيديو الذي قمنا بتسجيله، لا يحتوي على أي صوت. والآن إذا أردت أن تضع له الصوت فهذه ستتم في برنامج المونتاج الخاص به. اليوم سنعطي كيفية مزامنة الصوت والصورة في برنامج Adobe Premiere Pro. هنا سنقوم بوضع الملفات الصوت والصورة بهذا الشكل، نحددهم هكذا، وبعدها Open. يقولوا أنه لا يدعم صيغة AVI، لذلك سنقوم بتغيير صيغته ببرنامج الفايل كونفرتر الذي قمنا بشرحه في الفيديو الذي تجده في الوصف to MP4. رابط الفيديو تجده في الوصف أو سيظهر في الآي. هنا سنقوم بالدخول إلى الأدوبي بريمير، وبعدها نجعله هكذا. بعدها نقوم بسحبه ووضعه في التايم لاين، ونقوم بوضع معه الأوديو هكذا. سنقوم بقص الأوديو بهذا الشكل، ونقوم بقصه حتى يبدأ الفيديو الفعلي هكذا، وسنقوم بسحب هذا إلى هنا وهذا إلى هنا. انظروا الآن عندما نقوم نشغل الفيديو. السلام عليكم أصدقائي في فيديو جديد. وعندما ننتهي سنقوم بإيقاف أولا، والآن إلى هنا. وعندما
وهنا قد انتهينا، سنقوم بقص هذا إلى هنا بهذا الشكل، وهذا أيضا، وهذا قد قمنا بمزامنة الصوت والصورة باحترافية. وهذا موضوع اليوم يا أصدقائي. تستطيع أن تزامن أي الصوت والصورة في أي برنامج، كامتيدا، فيلمورا، بريمير، والعديد من البرامج الأخرى. وأيضا أصدقائي قد انتهت حلقتنا لهذا اليوم، أجدكم في الفيديو القادم. سلام.